توسيط النص ضمن مجال. هذا درسنا اليوم مشابه لميزة الدمج، لكن لها أفضلية في الاستخدام. لدينا نص نكتبه في هذه الخلية، ونريد من هذا النص أن يأخذ التوسيط، مثل هنا وهنا وهنا. إننا نلاحظ أن عند تحديد نستدل أن الخليتان أخذتا توسيط. فإذا الطريقة ما هي؟ يوجد طريقتان. الطريقة الأولى تحديد الخلية الأولى والخلية الثانية ونقر تنسيق الخلية، ثم من باب الحدود والتنسيقات نختار ميزة موجودة هنا، التوسيط في نصف المكان. نلاحظ النتيجة أصبحت فعالة. طبعا عندما نطلب الديليت تنحذف، لأنها هي بالأساس موجودة في B5. هذه أفضل من الطريقة الأخرى التي كانت تسمى التوسيط، لأن التوسيط لها إشكاليات النسخ واللصق وأمور أخرى. إذن لنعود ونتعلم الطريقة الثانية البرمجية. لنفترض أنه لدينا مجال آخر، نحدد هذا المجال ولا نطلب التنسيق، لأن السطر البرمجي الذي أمامنا هو الذي يقوم بنفس المهمة. يقول التحديد أعطيه في الوسط. فإذا اليوم تعلمنا أيها المبرمجون ميزة جديدة موجودة في الإكسل لكي نضع النص في وسط المجال. لا ضروري تحديد خليتين، نستطيع أن نحدد أكثر وثم نطلب التوسيط. شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله.